السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نقوم بربط هذه الأضوية اللي هي تعرف بالليد. هذه سوف تكون تعمل مع الإشارة الضوئية، مع إشارة اليمين واليسار. هذه توجد 3 كيبلات. الكيبل الأحمر يربط مع القطب الموجب لأضوية السيارة الرئيسية، والكيبل الأسود يربط مع القطب السالب في السيارة، والكيبل الأصفر يربط مع الكيبل الموجب للإشارة الضوئية الجانبية اليمين أو اليسار. كل جهة سوف نربط لها ضوء. أيضا تأتي مع هذه الأكياس، هذه لتنظيف زجاج المصابيح الأمامية اللي سوف نلصقها عليها بعد إزالة هذا اللاصق الأزرق عليها. وسوف نريكم كيف عملية الربط سوف تكون في السيارة. سوف أقوم بتغطية هذه الرجال، توجد فتحات هنا وهنا، وهذا يؤدي إلى دخول المياه إليها ويقوم بإتلافها، لذلك سأقوم بربطها. هذه ملاحظة مهمة قد لا يذكرها البعض أو لا ينتبه إليها البعض، باعتبار أن هذه الأجهزة جاهزة للاستخدام، ولكن يجب الانتباه إلى هذه الفتحات، حيث أن هذا توجد فيها دائرة كهربائية، وعند دخول الماء إليها تتلف. لذلك سوف أقوم بتغطيتها. أصبحت شبه مغطاة بشكل كامل. سأقوم الآن بربطها. نقوم بإزالة الإشارة الضوئية في السيارة، هذه الإشارة الجانبية. نقوم بربط السلك الأصفر مع السلك الموجب للإشارة الجانبية. هذا السلك الأصفر نقوم بربطه مع السلك الموجب للإشارة الجانبية. في هذه الجهة. ثم نقوم بربط السلك الأسود بالسلك القطب السالب في أي مكان، ليس ضروري أن يكون في هذا، مع الإشارة الجانبية، الإشارة الضوئية الجانبية، مع أي سلك موجب حتى وإن كان مع الباتري، مع البطارية.
نقوم بعملية الفحص، فهو يعمل قبل إلصاقه. أيضا نقوم بربطه مع الضوء الرئيسي للسيارة بحيث أنه يبقى مشتعلا مع الإنارة، مع إنارة السيارة، مع أضوية السيارة. نقوم بمسح المكان الذي سنقوم بإلصاقه به. هذه تأتي مع الأضوية، نقوم بمسح هذا المكان الذي سوف نقوم بإلصاق الأضوية فيه. هذا يزيل المياه إذا كانت هناك رطوبة، ويزيل أيضا يزيل الزيوت بحيث يعطي أفضل إمكانية التصاق إلى الإنارة. كذلك الجهة الثانية. بعد أن تم ربطنا، قمت بتطويل الكيبلات حتى يتسنى لنا ربط هذه، وربطنا هذا مع اللايت الرئيسي. سنقوم الآن بإعادة هذه وربط والإلقام ولصق هذا الضوء هنا بنزع الشريط. سنقوم الآن بالتجربة. هكذا سيكون عند تشغيل الإنارة. وهكذا يكون عند تشغيل الإشارة الضوئية. لقد قمت بإطالة هذه الكيبلات لكي أستطيع ربطها بسهولة. كما أخبرتكم، اللون الأحمر للقطب الموجب من الأضوية الرئيسية، من هذه الأضوية الرئيسية، واللون الأصفر سيكون مع القطب الموجب من الإشارة الضوئية الجانبية، والقطب السالب من أي مكان في السيارة، إن كان من هنا أو من الباتري أو من جسم السيارة. سأقوم الآن بربط هذه الإشارة في السيارة. سوف نقوم بتجربة الأضوية حملها قبل أن نقوم بلصقها على المصابيح. ويمكن التثبيت هذا حسب نوع السيارة بالتأكيد. سأقوم الآن بتنظيف
الزجاج. هذا الكيس مربوط بطريقة خاطئة بحيث انه جزء منه خارج، لذلك لا يحتوي على الكحول. هذا من عيوب البضاعة الصينية. سامسح به على أي حال. يجب أن يحتوي على الكحول حتى يقوم بإزالة أي زيوت أو ماء. يكون بهذا الشكل بالطرف، طرف المصباح بالذات، مع الضغط جيدا لكي يلتصق بصورة جيدة. هذه المصابيح تعطي جمالية إلى السيارة، بالإضافة إلى أنها سعرها رخيص جدا.